السؤال الاول يقول: شكون هما اللي ما يدخلوش للنار؟ استاذ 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 استاذ، حماية مدنيه. غادي اسلام بركا ما تبهلل علينا. والله لا راني نيشان باش ما يطفوهاش. صحيح، سكتوا. السؤال الثاني يقول: من هو الرئيس السابق للجزائر؟ استاذ استاذ، لالا فاطمة نسومر. يا ودي قال لك رئيس ماشي رئيسه. ايه هو صح، شكون؟ امير عبد القادر. الرئيس السابق للجزائر هو عبد العزيز بوتفليقه، واللي قلتوا لي عليهم انتوما في زوج شهداء. انا باغي نفهم انتوما كيفاش طلعتوا لل lycée. استاذ والله لا طلعنا نتمشوا. شوف انت غير اسكت. ايوا اللي عندك السؤال يتفضل. استاذ نقدر نسقسيك؟ هو تعرف كريستوف كولومبوس؟ هو انا عارفه، علاه؟ سوا ما يعرفك. استاذ نجم نسقسيك انا تاني؟ هو لا هدر انت تاني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب. تما انت دارك ما فيهاش ملائكه؟ لا زعما شركت ماني انا كلب. هذه لا استاذ، ربي يهديك مالك انت موسوس انت.